شوف شوف شوف، والله غير عيب عليكم. شوف شوف شوف، tuyau تاع نحاس ما رحمتوش الرب العالي. هذا واش دار لكم باش سرقتوه؟ شوف، رانا لهنايا في مقطع خيرة. شوف، سرقوا له كاع tuyau تاع الغاز. شوف، والله غير عيب عليكم، اقسم بالله غير عيب عليكم. ورانا في الجمعة، وان شاء الله برك اللي سرقت هذا ال tuyau تقطع يدك خويا. شوف، شوف واش خلاو له مسكين. شوف شوف واش خلاو له السيد، حياته complet، هو متمني يعطوا له الدار كيما هذه مع تيليجي، يسرقوا له tuyau تاع غاز على جال هادو البيبان اللي دائما نقول لكم خاوتي، كي تغلق خطره وحده ماهيش تنغلق هاكا، ماهيش sécurité كاع. شوف، دار deuxième ما يدورش، شوف ما يدورش. هاكا دار غلقه واحده. شوف، ها اي مغلوقة، ها في بالكم هي مغلوقة، خرجت خطرة واحدة، خطرة واحدة ما sécurité خاوتي. هاي لك الباب تاعنا، دوك نخدموها وقولوا يزيد يدخل يسرق لك خطرة ال deuxième. رانا في سيدي، رانا في مقطع خيرة. اوف، تعيا كي تلقى سراقين يسرقوا tuyau تاع الغاز. شوف.